السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشارك معكم واحد المشروب، واحد السيرو ديال الكحبة اللي هو كيكون اللي هو فعال ضد الكحبة مجرب. سميتو اكينديكس اونتي توسيف سيرو اديلت للكبار. كومبوزيسيون بور 100 مليلتر دو سيرو: بروموفخيدات دو ديكستروميثوفران 0,133 غرام. Forme pharmaceutique sirop flacon de 200 ml. Liste des explicitants qui ont effet notoire: benzoate de sodium, saracose 11,5 غرام par cuillère soupe. Indication: thérapeutique. الهضرة ديال الفارماسيون شوية صعيبة. Ce médicament est préconisé chez l'adulte à partir de 15 ans comme traitement sympathique du tenant productif gênante sèche. Mode et voie d'administration. Voilà. دونك هاد السيرو هذا كيصلح للكحبة للبالغين. توسيش اكيندكس كيدير تقريبا كيدير 31 درهم فاصلة 50. 31 درهم فاصلة 50. فوي كونسلتي دو فوتر فارماسي. زعما لا حسيتي بشي حاجة اتصل بالفارماسيين ديالك. ولا غادي نجيب لكم غادي نجيب الورقة ديالو. واش كاينة الورقة ديالو مكايناش؟ كاينة الورقة. غادي نجيب الورقة ديالو. الورقة ديالو أنا نقراها. ها هي الورقة ديالو جبدناها. اكيندكس ذلك سيدي الشكل الصيدلاني للبالغين. استعمالات العلاجية: علاج السعال الجاف وتهيج السعال على المدى القصير. موانع الاستعمال: لا يستعمل هذا الدواء في الحالة التالية: حساسية لأي مكونات الدوائية، لأنه تكون عندك حساسية ديال المكونات ديال هذا الدواء. ضيق التنفس، يصحب الضيقة، السعال في حالة الربو يعني اللي عنده الضيقة. علاج مع إمام المنصوص على الاكتئاب. الرضاعة الطبيعية: في حالة الشك يجب عليك طلب المشورة مع طبيبك أو صديقك. يعني حسيت بشي حاجة خصك تمشي عند الطبيب ديالك. تحذيرات واحتياطات الاستعمال. تحذيرات: ضرورة المشورة الطبية في حالة مرض مزمن طويل الأجل للشعب الهوائية أو الرئتين وفرقوا السعال مع البلغم. مشورة طبية في حالة لا ينبغي استعمال الضوء السير منتج البلغم. هذا السر هو دفاع ذوي إخلاء إفرازات السعال ودفاع ذوي الشعب الهوائية. وجود بسبب السكروت في موضع السكروت في حاجة نتحمل الكوز أو السيتوبلازم مرض استقلال بنادي. احتياطات الصيدلية: ينبغي زيادة في جرعة الخفيف تدهور وعدم تحسن بعد 5 أيام. لا تأخذ معهم السبب، ولكن استشر طبيبك. لا تجمع هذا الدواء المسهل لإفرازات الشعب الهوية منخم مع مضاد السعال. قالك ما تجمع جوج سيروات هنايا، مثلا تجمع هذا وداك الخضر، ولا اي واحد عطاك سيرو قالك شربو مجوج، هذاك الشي راه مخدامش. هذا الدواء يحتوي على السكروز، يؤخذ بعين الاعتبار مع الجرعة اليومية في حالة حماية منخفضات السكر أو مرضى السكري، الحمل أو الرضاعة الطبيعية. قبل استخدام هذا الدواء من الضروري سؤال طبيبك أو الصيدلي. من الممكن أن تأخذ دواء يحتوي على ديكستروميثوفان خلال فترة الحمل بشرط أن يكون لفترة قصيرة 1 أيام مع احترام رجوعات موصى بها، لكن في وقت متأخر من الحمل قد يتم بإفراط قد يسبب خطر ضارة على الأطفال حديثي الولادة. ينبغي أن تسعى دائما استشارة الطبيب قبل تناول أي دواء يحتوي على ديكستروميثوفان. الرضاعة الطبيعية: يمر هذا الدواء في حليب الأم. إعطاء جرعات عالية جدا
من ديكستروميتروفان لنساء اللواتي يرضعن يمكن أن يسبب توقف التنفس أو يقلل من نبرة الرضيع، لذلك لا ينبغي استعمال هذا الدواء أثناء الرضاعة. التفاعل مع الأدوية الأخرى وأشكال أخرى من التفاعل. يرجى إخبار الطبيب أو الصيدلي إذا كنت تأخذ أو اتخذت مؤخرا أي أدوية أخرى، حتى لو كان دواء تم الحصول عليه دون وصفة طبية، خصوصا إذا كنت تأخذ إيماو، العلاج المنصوص عليه في بعض حالات الاكتئاب والإيماو. يحتوي هذا الدواء على مضاد السعال ديكستروميتروفان. لا تخلط الدمية تحتوي على مضاد السعال آخر يتجاوز الصبغات الصبغات المعروفة تأتي بنزوات الصوديوم، السكروز البالغ 11 جرام فاصلة يكون معلقة كبيرة، ضيف 4 معلقة كبيرة كحولية. أشار على القدرة على القيد واستخدام الآلات. قد يسبب الدواء النعاس مؤقت الدخان في بعض اليقظة، يحتمل أن يكون خطيرا على سائقي السيارات ومستخدمي بعض الأجهزة. تلاشى هذه الظاهرة بعد عدة جرعات قد يكون ينفذان في المساء. تفاقم هذه الظاهرة من استهلاك المشروبات الكحولية. الجرعات وطريقة الاستعمال. يجب أن تكون مدة العلاج قصيرة محدودة في 5 أيام. يقتصر العلاج على الأوقات التي يبدأ فيها السؤال دون تجاوز الجرعات الموصى بها للبالغين ما فوق 15 سنة. الجرعة المعتادة يوميا ما بين 16 و 120 ملغ من هيدروبروميد من طاقة. السلام عليكم. طريقة الاستعمال عن طريق الفم. إجراءات التي تعين اتخاذها في حالة الجرعة الزائدة. إذا أخذت جرعة أكثر من هذا الدواء جرعة زائدة المقاس يجب عليك إيقاف العلاج ورؤية الطبيب على الفور. الإشتراك في حالة قطاع واحد من الجرعات. إذا كنت قد نسيت تأخذ الدواء تأخذ جرعة مضاعفة تأخذ الجرعة التي نسيت تأخذ. مخاطر الانسحاب قبل التطبيق. الأعراض الجانبية الغير مرغوب فيه مثل جميع الأدوية يحتمل أن يكون لكن ليست تضر الدخان النعاس. ضغطين التقاء الإمساك. إمكانية الحساسية تفاعل الإحمرار والمواجهة والبسام والحق ظهر مفاجئ بسبب في التنفس. توقف عن العلاج واستشارة الطبيب. أخبروا طبيبكم أو الصيدلي عن أي تأثير خطير غير مرغوب فيه والذي لم يرد ذكره في الإشعار. الحفظ وشروط التسليم. يجب تخزين الدواء في درجة حرارة معتدلة. لا تترك الأدوية في متناول الأطفال. لا تتجاوز موعد نهائي المشار إليه في العبوة الخارجية. تاريخ المواليد 2016. مبلغ صنع في مخابئ ستري فارما بترخيص من قبل مخابئ إيكو. المنطقة الصناعية لنا سيدي معروف التابلة أمين الطياري الصيدلي المسؤول. صاحب الفرنسي لكم جنتوما فورم pharmacie. Adulte sirop flacon de 200 ml. Enfant sirop flacon de 125 ml. Classe pharmaco thérapeutique antisédatif. Attention, donc il ne faut pas utiliser ce médicament. Mise en garde et précaution d'emploi. Mise en garde en cas de maladie coronarique, au cœur des branches ou des poumons s'accompagnant de tout avec caractère. C'est ça.